غادي نحاولو نكملو على التابي ديالنا اللي كنا خدمنا ديك المرة كنا خدمنا وصلنا لحد الان لهاد لي روكيت هادو. كنا درنا لي روكيت اللي قلنا ديال الطوطو اللي فيهم لا سوم اللي خدمنا هادي ديال لا سوم ديال الشيفر دافير لا مويان ديال لو نومبر وكذا. دونك حبسنا في هاد لابارتي هادي اللي هو تيب اخر ديال لي روكيت. واخا بصفة عامة تيكون عندنا نقدروا نقولوا بان كاين جوج ديال لي تيب لي روكيت بالنسبه لي روكيت دوني. ملي تنبغي نهضر على لي دوني واخا بمعنى المحتوى لا طابل تكون مجموعه ديال لي دوني مجموعه المعلومات. باش نهضر مع لا طابل على اساس لي دوني كاين جوج الانواع كبار ديال لي روكيت. كاين لي روكيت اللي تسموا لي روكيت سيليكسيون هما هذوك اللي كنا تنخدموا. يعني تنقول لي افيشي عطيني اللي ساكن في تيفل تعطيني سميات وكنيه الناس اللي ساكنين عندي عطيني كذا عطيني كذا. دونك تندوموندي لا باز دوني تعطيني لي دوني. دونك تنقول ليها ها الروكيت ديالي اش بغيت وهي غتعطيني شنو بغيت. واخا دونك تتكون سيليكسيون يعني فين تنقول ليه افيشي دوني سيليكسيوني. هذا هو التيب الاول اللي هو اللي كنا تخدموا به في لي روكيت سامبل من قبل. كاين التيب الثاني ديال لي روكيت هما اللي تسموا لي روكيت ميزاجور. بصفه عامه تسموا ميزاجور. ميزاجور تعنيو بها راه ماشي غير موديفيكاسيون ولكن اجوتي موديفيي سوبريم. واخا بمعنى تنصايب روكيت اللي تندخل فيها لي دوني وتنعطي لها طاب تنقول لها هاكي ديري هاد لي دوني ما تنسيش منها ترجع لي شي دوني صافي. لا حتى ترجع لي ميساج واش اوكي ولا ماشي اوكي يعني واش دخل ولا ما دخلش. نفس القضيه تنقول لها هاكي سوبريمي بحال تنعطيها اوردر هاكي سوبريمي تتمشي تسوبريمي وتترجع لي اوكي ولا ماشي اوكي. واخا نفس القضيه في موديفيكاسيون. دونك بصفه عامه بالنسبه لي دوني تنهضروا على دو كاتيجوري ديال لي روكيت يا اما لي روكيت سيليكسيون يا اما لي روكيت ديال ميساجور اللي هما موديفيي اجوتي سوبريمي. واخا دونك حنا في لابارتي الاولى اللي كنا درنا اللي كنا هضرنا بصفه عامه على لي روكيت سيليكسيون. واخا باقي نغرجعوا ليهم باش نتعمقوا عاوتاني سيرتو في ديك الجينيراتور باقي خصنا نشوفوا كيفاش نمانيبيليو لي روكيت اللي تيحتاجوا نجيبوا لي دوني من هاد لاطاب من هاد لاطاب. كاين الميلونج كاين لي زابيراسيون تيداروا تما. واخا دونك بصفه عامه دوك تيسموا لي روكيت سيليكسيون. دابا غنشوفوا لي روكيت دو ميزاجور. واخا في هاد لابارتي في لي روكيت في لابارتي روكيت في لاكسيس تنقول لي روكيت ميساجور ما تعنيش بها غادي مثلا نبداو باللابارتي الاولى هي دلاجو لي روكيت داجو ماشي غنأجوتي لي دوني في لاطاب. واخا ديريكتومون زعما ماشي غير في ديك لاطاب غنختار مثلا اجوتي لي دوني في لاطاب الكليون وغندخلهم كليون اجوتي لا هذيك لاجو راه تنديرو بالطريقه العاديه ديالنا لا. دابا لي روكيت في لاجو شنو البرانسيپ ديالهم؟ بمعنى انا عندي واحد لاطاب وبغيت ناجوتي لي دوني انطلاقا من شي طابل اخرى ولا دي طابل اخرين متفقين. بمعنى ماشي غادي ندخل لاطابل ونكتب انا نكتب الكود واحد السميه مصطفى الكنيه محمد وغانا غادي لا. دوك لي دوني ماشي اللي غنعطيهم غنجبدهم انطلاقا من طابل اخرى بمعنى غنعمر لاطابل انطلاقا من طابل اخرى متفقين. بحال غنقول لكم مثلا بغيت نصايب طابل ديال لي زارتيكل بحال هاد لي كيسيون هادي قال لك صايبوا لي طابل لي زارتيكل ياك يعني واحد الطابل اخرى سميتها ارتيكل واحد. اش غيكون في هاد ارتيكل واحد؟ غيكونوا فيها كاع دوك لي زارتيكل اللي كونتيتيو في ستوك ديالهم فيها حتى واحد العدد متفقين. بمعنى راه نفسها بحال الارتيكل غير ارتيكل العاديه فيها كلشي كاع لي زارتيكل بينما الطابل الجديده غيكونوا فيها غير دوك لي زارتيكل اللي فايتين مثلا 50 كونتيتيو ستوك فايته 50 متفقين. بمعنى لي دوني اللي غنعمر بهم لا طابل الجديده ديالي من نجيبهم من لا طابل القديمه. واخا بمعنى لا طابل الجديده غتعمر انطلاقا من الطابل القديم. واخا دونك هادشي تيقول لك هنا هذا هو اللي سميتو تيقول لك ce type de requête permet d'ajouter un groupe d'enregistrement d'une ou plusieurs tables à la fin d'une ou plusieurs tables. واخا بمعنى تيقول لك اسمحوا لي بمعنى هاد تيب د الروكيت اللي تنسميو روكيت داجو شنو الدور ملي تنهضروا على روكيت داجو تنهضروا على لي روكيت في لاكسيس. هاد المود روكيت كرياسيون د روكيت ما لي روكيت داجو ديريكتومون راه كاين عندهم دي روكيت تنشوفوهم من بعد الى كتب. واخا دونك هاد التيب اللي تيهضروا عليه هو بمعنى ان اجوتي دي دوني في لا طابل اولا في مجموعه لي طابل انطلاقا من طابل ولا مجموعه لي طابل. واخا دونك باش ندوزو ليكزارسيس ديريكتومون هنا شنو قال لك. المهم هادو لي زيتاب تتبعوهم وهي هما اللي غنديرو حنا النيت تتفيريفيوهم. المهم ندوزو لي كيسيون نيشان. قال لك créer une requête d'ajout qui permet d'ajouter à la table article normalement article 1 هنا tous les produits ayant une quantité en stock à partir de la table article. هنا article simple وهنا article واحد راه غير واحد الفوت هنا مقلوبين. واخا حيت لا طابل ديالنا حنا سميتها ارتيكل دونك غنكري واحد الارتيكل 1 اللي شنو غنحط في هاد ارتيكل 1 جديده غنحط فيها كاع لي برودوي اللي فايت الكونتيتون ستوك ديالهم 10. واخا دونك اول حاجه خصني ندير شنو هي خصني نكري هاد لا طابل جديده اللي سميتها ارتيكل 1 اللي هي اصلا بحال الارتيكل يعني نفس لي شون نفس لي كلشي غيكون فيها. واخا
دونك اش غنجي ندير، غنجي لا طابل ارتيكل، عوض ما نكريي طابل وكذا غنكليكي بدروا ياك، وغندير كوبيي، متفقين، وغادي نجي ندير كولي في اي بلاصه وندير كونترول في كولي. قال لك كوبي لي زارتيكل، واخا دونك درنا كوبي كولي، عوض ما نكري لا طابلو عاد نعاود ندخل في نفس لي شون نفس كذا راه نفسها، ندور درت ليها غير كوبي كولي، غنسميها ارتيكل واحد ياك، هادشي اللي قالوا لنا ارتيكل 1 صافي. هنا في لي زوبسيون ديال الكولاج الكوبي كولي، في الكولاج يقول لك واش بغيتي تكولي غير الستركتور يعني غير لي شون ولي تيب ديالهم، ولا بغيتي ستركتور مع لي زيليمون يعني لي شون مع لي دوني، يعني لي شون ديالي مع لي دوني، داك لي دوني اللي مدخل مثلا كذا كذا. انا ما بغيتش لي دوني حيت لي دوني هذا نعمرهم بوحدي، ندير غا ستركتور سولمون وندير اوكي صافي. غتكري ليا لا طابل فين هي هبط، فين هي ارتيكل كليون ديتاي، هاي ارتيكل غندوبل كليك عليها باش نتيقن بان لي شون اللي فيها هما لي شون اللي فيها هادو خاويه شتيها واخا. دونك شنو لوبجيكتيف ديالي، هو غنطلقوا فين هي لا طاب ديالنا حنا ارتيكل العاديه هي هذه، هما لي دوني ديالها. حنا نشوفوا الكونتيتون ستوك ناخذوا تكون كبر من 43 واخا باش يعطينا هذه اكبر او يساوي 43 باش يعطينا هادو بجوج واخا. دونك شنو غنديروا بكل بساطه، غنمشيو غنديروا كريي ياك، غنكريو روكيت، دونك كرياسيون دو روكيت. شنو هي لا طابل اللي بغينا نعمرو، لا طابل اللي حنا باغيين نعمرو ياك، اسمحوا لي، لا طابل اللي غنجبدو منها لي دوني هي ارتيكل اجوت واخا مزيان. دونك اش غادي نديرو شنو لوبيراسيون، اين النوع ديال لي روكيت اللي بغينا نديرو روكيت دلاجو واخا. دابا هاد لي دوني هادو فين بغيت ناجوتيهم، في اين طابل، غنجي لهنا ونقول لي في لا طابل ارتيكل 1 اوكي متفقين. دونك شنو هما لي شون اللي بغيت ناجوتي كلشي، هذا وهذا وهذا وهذا، تنقول لي اجوتي لي كاع لي شون واخا. شنو ولكن عندي واحد الشرط، ماشي كاع لي شون بغيتهم تاجوتاو اللي الكونتيتون ستوك ديالهم فايته، اش قلنا حنا 43 نديرو فايته 40. دونك خاصني نجي للكريتير الكونتيتون ستوك وندير سوبيريور فين سوبيريور ا 40 30 درت هنا ا 40 هو اللي ا 40 واخا مزيان صافي. ونجربو واش يطرا. هادي فوزالي اجوتي دو لين، ها هو قالك بان راه اجوتيتي دو لين، هو اللي شنا نيت بان راه خصهم تاجوتاو دو لين، ندير لي وي. نمشيو دابا نخرجوا لاطاب ديالي باش نفيريفيو، ندوبل كليكي في لاطاب ارتيكل، ها هما تزادو بجوج ارتيكل واخا. بمعنى هاد الارتيكل 1 عمرتها انطلاقا من ارتيكل بواحد الشرط، ماشي شديت كاع لي دوني، اختاريت غير لي دوني اللي بغيت ناجوتي متفقين. دونك هاد النوع هذا ديال لي روكيت الا لاحظتوا شنو فيه جوج ديال لي روكيت، هادي اللي درنا دابا فيها دو بارتي الاولى هي تنحاول نسيليكسيوني لي دوني، بعدا حاولت نجبد المعلومات اللي بغيت من طابل الارتيكل ياك، هذه اول بارتي، يعني جبت الكود والديزينياسيون لو بري والكونتيتون ستوك من طابل الارتيكل ديال هادوك اللي الكونتيتون ستوك ديالهم فايته 40. دونك اول حاجه درت هي جبت لي دوني من طابل الارتيكل، دونك اول حاجه درت سيليكسيون، من بعد عاد هذاك الشيء سيليكسيونيت انسيريتو في طابل الارتيكل، بمعنى درت جوج ديال لي روكيت، ريكوبيريت يعني سيليكسيونيت لي دوني واجوتيتهم. دونك روكيت وسط روكيت تنسميو روكيت امبريكي، بحال سي امبريكي ملي تديرو سي وسطها سي، اولا اف وسطها اف تسمى اف امبريكي، نفس القضيه عندي روكيت وسط روكيت، بمعنى تنقول لي اجوتي لي في لاطابل، شنو هي اجوتي، تنعطيه روكيت اخرى اللي غيجبد لي دوني اللي غي اجوتي واخا مزيان. دونك هادي اختصار ديال لاجو. دونك نديرو وي، قال لي اونجستريوها نسميوها خليوها نفس السميه ماشي غير نفس السميات مزيان. دابا هادي بالنسبه لاجو. دونك نمشيو نشوفو الروكيت اللي عطانا، دونك حنا صايبنا الروكيت اللي قالوا لنا، ندوزو للتيب د روكيت الثاني هو لابديت ولا موديفيكاسيون واخا، اللي تيسميوه هما ميزاجور واخا. دونك نفس القضيه، دابا الروكيت ميزاجور شنو غنديرو، خاصنا نموديفيي لا طابل، وممكن ندير شي شرط، بمعنى غنقول ليه مثلا موديفي ليا كاع هادوك اللي عندهم في البرودوي، مثلا تعطي مثال عاد نشوفوا لي زيكزامبل عطينا كاع هذاك السي مثلا تنقولوا كاع
اللي تنسالو الفلوس قل من 10 دراهم صافي غنسمح ليه ردها زيرو، بمعنى غنموديفي لو شون ديال الكريدي، الا كان انفيريور من 10 غنردو زيرو، الا كان سوبيريور من 10 غنخليه. واخا بمعنى كاينه موديفيكاسيون، ملي تنقولوا موديفيكاسيون ما تنهضرش موديفيكاسيون ستركتور لا طابل، ماشي غنزيد واحد لو شون ولا نقص واحد لو شون، لا تنهضر موديفيكاسيون غير ديال لي دوني. متفقين؟ دونك نفس البرانسيپ حنا نشوفو كنخدموها. قالك écrire la requête qui permet d'augmenter les prix unitaires de tous les articles de 5%. بمعنى شنو بغاونا ناجوتيو البري يونيتير ديال كاع لي زارتيكل ب5%، يعني غنمشي لارتيكل وكاع داك البري ديال الارتيكل نزيد فيه 5% ديال كاع لي برودوي. واخا دونك اش غنديرو، غنجيو للكريي عاوتاني كرياسيون دو روكيت ان طابله نخدمو بها ارتيكل، دونك اجوتي. واخا مزيان. دونك هاد الروكيت اللي بغيت ديال اش، هاد الروكيت ديال ابديت ديال ميزاجور، هاي ميزاجور. واخا شنو هو لو شون اللي بغيت نموديفي، واخا هو البري يونيتير. واخا الميزاجور يعني شنو بغيت نردو، شنو بغيت ندير ليه، غنشد هاد البري يونيتير يولي هذا شنو هو سميتو بي يو، بي يو بي يو ياك بلوس، حيت شنو هي غنزيد فيه 20%، يعني غنشد هذاك البري ونزيد عليه 20% منه 5% منه. واخا دونك هي بي يو فوا فوا 0.5 0.05 واخا مزيان. واخا دونك غادي نشوفو، دونك اش درت هنا، قلنا ليه بان البري يونيتير البي يو، حيت شنو بغيت البي يو جديد غيكون هو البي القديم زائد 5% من داك البي يو منه، دونك شديت البي يو زائد 5% منه، غنكزيكوتي. ها هو تيقول لي بان راه تمت الموديفيكاسيون ديال 3 ديال لي لين، نفيريفيو صافي ندير ليه وي، معليناش نشوف واش موديفيات شي حاجه ولا لا. فين هو ارتيكل، ياك هنا موديفينا، فين هي هادي البي يو خاويه ديجا واخا حيت ديجا خاويه، هادشي ندخلو فيها لي دوني. معرفتش غا تندخل دابا وهزار انا هنا. واخا نسد ونعاود نيكزيكوتي الروكيت ديالي كريي وي. علاش هنا ما تيبغيش؟ اوكي مزيان. واخ دونك هادي هي الروكيت باختصار. دونك شنو مطلوب مني؟ مطلوب مني باني نموديفي هاد لي جو. واخا مزيان صافي خلي هكا. ندوزو نشوفو روكيت اخرى. قالك شي يبان لكم شويه، قالك écrire la requête qui permet de mettre à jour l'adresse du client S1. دونك دابا شنو بغيت نموديفي لادريس ديال الكليان اللي سميتو هادي، لا الكليان اللي الكود ديالو هذا اس بي 00 ردها ميدينا. حنا غنشدو الكليان اللي الرقم ديالو ا ما عرفتش بلاتي نفيريفيو حنا كليان هو هذا، يعني بغيت نشد هاد الكليان اللي الكود ديالو المدينه ديالو غنردها سالي. واخا دونك غنموديفي المدينه ولكن ماشي ديال كلشي، غير ديال هذاك اللي الكود ديالو هذا. واخا دونك غنسد عليا لي طابل بعدا، غنجيو لكريي كرياسيون دو روكيت، هنا طابله نخدم بها هي كليون. سد عليا شنو غنبغي انا ندير ميزاجور، ياك فينا ميزاجور ديال من غنحتاج، شنو غنحتاج الكود ونحتاج لادريس، فين هي ادريس ها هي. واخا دونك لادريس شنو غنردها قلنا هي سالي، ياك وديال من ماشي ديال كلشي، كاين عندي الشرط ديال الكود يكون هو واخا ها هو تيقول لك واحد لين ولا اجور. واخا نفيريفيو، ها هو السيد مول ها هو عنده ماشي في ارتيكل، ها هو الكليون اللي في ها المدينه ولات صالي، كانت تيفلت ولا صالي. واخا بينما كل ما درتش هاد الكريتير هذا
خليته هكا غيمشي غيبدل ليا كاع لي زادريس ديال لي كليون كلهم يردهم صالي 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 صالي. واخا دونك انا شنقول ليه، انا تنقول ليه عافاك لما غتموديفي ليا لادريس غتردها السلا، ولكن ماشي ديال ماشي لكلشي، غير ديال هذاك اللي الكود ديالو هو A. واخا متفقين مزيان. دونك وي اوكي نمشيو نشوفو لا روكيت الاخرى شنو قالك initialiser à 0 le cumul des chiffres d'affaires de tous les clients. دونك قالك غنمشيو لا طابل الكليون، ما عرفتش واش شيفر دافير عندنا الكوميل ديال شيفر دافير عندنا في لا طابل كليون. دونك نجي نشوفو بعدا نفيريفيو لا طابل كليون باش نعرفو اين طابل. ها هو كوميل ياك شيفر دافير هو هذا كله بغاو يردوه زيرو، يعني هادي زيرو هادي زيرو هادي زيرو، يعني كلشي غيرجع للزيرو. واخا دونك اش غنديرو نفس القضيه يعني غنموديفيو داك لو شون سميتو كوميل. دونك هادي اين طابل غنخدمو بها كليون هكا. شنو غنحتاج؟ ما عندي لا شرط لا حتى حاجه، عندي غير هذا. شنو خاصني نردو زيرو. دونك شنو غيولي الروكيت ميزاجور شنو غنردو زيرو. غنجي لهنا ونكتب زيرو صافي زيرو. ما عندي لا شرط لا حتى حاجه لان بغيت كاع لي شون بغيتهم يرجعوا زيرو، كاع لي كومول يوليو زيرو. واخا صافي وغندير اكزيكوتي صافي. وقال لك هو 3 سطور راه كانوا مشات لهم موديفيكاسيون صافي. باش نتيقنوا غنجيو للكليون غنلقاو بان هذا الاخر كل ولا زيرو. واخا مزيان اوكي. دونك ندوزو نشوفو لابارتي الاخرى بقات لنا لا سوبريسيون ياك ديليت. لا ما دايرينهاش هنا. نشوفو نفيريفيو اوكي. دونك بقات لنا الروكيت ديال لا سوبريسيون. دونك باش نسوبريمي راه نفس البرانسيب. نفترضوا بان هذه لا طابل اللي كرينا حنا ديال الارتيكل. واخا غنسوبريمي هذا اللي الكود ارتيكل ديالو بي هو بي. واخا دونك نسوبريمي هاد السطر كامل ديال لي كود ارتيكل ديالو بي ونخدمو على طابل ارتيكل اللي عاد كريناه. واخا دونك اش غنجيو لكريي نفس البرانسيب راه مكاينش شي فرق. كرياسيون دو روكيت اين طابل غنخدمو بها ارتيكل 1 مزيان. شنو بغيت ندير سوبريسيون ها هي. واخا ديال شنو غنسوبريمي يعني شنو الشرط اللي عندي ولا شنو الطابل اللي عندي غنسوبريمي هادشي اللي في لاطابل ارتيكل 1 ولكن ماشي كلشي ديال لي كود ارتيكل ديالو الكريتير عنده هي بي صافي اكزيكوتي. ها هو قالك واحد السطر سوبريما وي. الا جيت دابا لطابل ارتيكل 1 خصني نلقاه خاوي. ها هو سوبريمي غير حيت باقي ما كملش موديفي لا ما دارش اجور زعما كانت باقي عاد خدام في طور العمليه مشى صافي. هو مشى. دونك هادشي باختصار بالنسبه لي روكيت ميزاجور. دونك يا اما تخدموا باجو ولا ميتر اجور اللي هي موديفي اولا سوبريمي. واخا خلاص لي روكيت كما قلت لكم تبقاو تحاولوا ما امكن تبقاو تطلعوا على لي روكيت. فين هما لي روكيت اللي عصايبنا دابا سميتهم روكيت روكيت 2. نشوفوا هذه ما درناش هنا. هذه درنا هذيك المره فين هي. ها هما لي روكيت. واخا نشوفوا شي روكيت من لي روكيت. طيب نوت كرياسيون هذه ديالاش هذه كنا درنا موديفي ياك موديفي. ها اللي بغيتكم تشوفوا هو كود اسكيول هذا تبقاو تطلعوا عليه مره مره. دونك فيما ديروا شي روكيت تصايبوها تغياليزيوها حاولوا تبقاو تجيو تدخلوا مود اسكيول وقراو هادشي. حاولوا تفهموا بحال هنا نديرو كاد موديفي. شنو موديفينا لو شون اللي سميتو ادريس. دونك تنقولوا ابديت شنو موديفي اين طابل كليون اين شون تنديرو سيت وتعطي سميه لو شون اللي بغيت موديفي تعطي القيمه اللي بغيت نعطي. واخا ولكن عندي شرط شنو هو الشرط تنديرو وير الشرط اللي عندي هو الكود ديالو يكون تساوي. دونك حاولوا تبقاو تقراو شويه هذا بما تولفوا شويه لي روكيت اسكيول. واخا يلا بارك الله بالنسبه لهذا الفيديو هذا. يلا بون كوراج حاولوا تعاودوا تخدموا هاد لي زيكزيرسيس هادو اللي درنا هاد لابارتي باش نكملوا داك التابي ديالنا. واخا يلا.